القدوس. من الناس من يساق، ومنهم من يهرول لله بالأشواق، وكل عبور بدون الله شاق، ولكن عند الوصول تنسى المشقة، وعلى قدر القرب يكون الوهب، وكل تعب في رمضان له عوض. نهر الريان بين يديك، فلا تكن ذاك الذي ظمئ. كان الناس جلوسا، كل قد ألقى ستره على وجعه، فقال الشيخ: كل المضائق موصول بها الفرج، فإذا هبت ريح رمضان فقل: يا آخر الأحزان هذا أوانك. 30 ليلة كضمادة ضمت إلى جرحها برأها، 30 ليلة اجتمعت فاتسعت، وأبواب الله بزحام الناس تتسع، والمواهب في خزائنه أوسع. قال تلميذ: يا رب، أشتاق يا النداء، فهبني ياء بعدها القرب. قال الشيخ: يا بني، طابت النفوس إذا اتصلت بالقدوس، وإن نأت الروح خسرت واو المعية، وكم من عطاء تعثر في معصية. سبحانه هو السلام القدوس المنزه، فنزهه عن تهمة الشك، ورتلها إذا قدر زلزلك. سبوح قدوس، سبوح قدوس. نزه الله عن سوء الظن، فربما دفع البلاء بالبلاء كي ينقذك. سبوح قدوس، وفي عتمة الجب ثبت خطاك، فهذا البلاء كي يصقلك. ورب أمر تكرهه فيه نجاتك، ورب أمر تؤثره فيه هلاكك. هو القدوس، فنزهه عن الشك، واخلع على العتبات ظنك، وقل: أدركنا باللطف إذا نزل القضاء، أسدل علينا العطاء، وداوي قلبا ظنه بك عسى. عسى الله أن يأتي بالفتح، فيكشف الكرب الثقال. قال تلميذ: يا رب، شد قلبي بالرضا، حتى أنام ملء جفوني مهما جرى، ارحم عبادا كلهم ذنون. قال الشيخ: قدوس، أتيناك على فقر، فعدنا بقميص وبشارة. تنزهت عن النقص، لكن من تعثر في الحجب وزحمة الخطايا، وزحفت على قلبه آفات الذنوب، كيف يفهم مراده؟ يا بني، هو القدوس الطاهر الطيب المبارك، ولا يطأ العبد بساط القدوس إلا بعمل تقدس، كأن تمشي إليه بفقرك حاسرا ومن الشهوات حافيا، كأن تنزه حسنتك عن أعين الناس فتبقيها خافية، كأن ترحل إليه بقلب ما زال صافيا، كأن تمشي في مناكبها فلا تبلغك الفتنة بعاصفة. أولئك الهاربون بدينهم من شاهق لشاهق، ولربهم قطعوا العوائق، شدوا النطاق على القلوب، وعمرهم عمر المعارك. ردد: قدوس قدوس، احترس بها من بريق البريق، إذا هيأت لك الفتنة سلما. قال التلميذ: يا رب، متعثر، وأحبو لبابك مثقلا. رباه: لا ترد الآتي بصفر اليد. قال الشيخ: يا ولدي، معية القدوس لا تبلغ إلا بتنزيه النفوس، ومن كانت نيته العافية ملأ الله حضنه بالعافية، فإياك وآفات النوايا وأمراض الصدور. اترك خلفك ما يفنيك، وبالإثم يسكنك الخراب ويمحوك التراب. الإثم لا يبقي لنا أثرا. طريق القدوس أوله التقديس، وآخره القبول.